خوتي المغاربه، السلام عليكم. هاد la vidéo هذا كندير على قبل واحد اللقاء كاين اليوم في الرباط اللي كيمثل الجاليه، وهو ما كيمثل والو اصلا. الجالية راه عندها سبعة د المؤسسات وما دايرين والو. ما بقى غير اللي حنقز واللي طار واللي قال ويقول لك انا راه كنمثل الجاليه. بحكم يعني مهاجر مغربي مقيم ببلجيكا، وبحكم يعني تشاورت مع الناس ديال الجالية اللي مقيمة في بلجيكا هنا، قال لك راه ما كاينش اللي كيمثلنا، ومازال ما لقينا حتى واحد اللي كيمثلنا، لا بالنسبة للمؤسسات ولا هاد الناس هادو ديال هاد المواطنة والمبادرة والكرامه. ال message الاول غادي نقول لصباح، صباح غنيمي، صباح راه ما كتمثلي حتى واحد. الناس ديال الطاليان وما كتمثليهم. تقدري ما راسك وما تمثليش، ماشي انك تجي. اول حاجة انها المبادره، نقولها لك، المبادرة انت حضرتي، يعني المبادرة داروها ناس اخرين. يكون هاد الناس هادو اللي داروا هاد اللقاء نعترفوا بهم، الناس اللي داروا المبادرة ديال باري، انت جيتي كضيف ديال باري. يعني الناس الفكرة ما كانتش ديالك، الناس راك عارفين الفكرة ديال من، الناس اللي كانوا فيها، كانت ديال جمال الدين ريان، كانت ديال حصحص، كانت ديال منصف، كانت ديال بزاف الناس. هادو الفكرة ديال المبادرة ديالهم. انت حضرتي ديال باريس، جيتي شرفناك، حضرتي المبادرة ديال بروكسل، ومن بعد تقولي راه انت كتمثلي مغاربة العالم، انك زعما راه في حزب الاتحاد الاشتراكي، ولا الصورة ديالك مع الشكار. هذا راه تصوري مع من اي واحد، وتصوري مع الزعماء كاملين، وتصوري مع الصحفيين، راه ما كتمثليناش. انا كشخصيا والناس ديال بلجيكا كيقولوا لك راه ما كتمثلينا، ومازال ما كاين اللي يمثلنا، وحنا كنمثلوا ريوسنا. وهذا اللقاء هذه معاك حقوق الانسان المغربي، دوك راه كيخربقوا. الجالية المغربية راه خصها تمثل، وخص قاعده، وخص خدمه، وخص بزاف د الحوايج. وكنتحداك ونتحدى كاع هاد الناس اللي كيحنقزوا كيقول لك راه كنمثلوا الجاليه، لا طاليان ولا شي بلاصة اخرى، انه كيمثلوا الجاليه. نتحداهم انهم كيسهروا على المشاكل ديال الجاليه. واش غير اللي جاي يركب فوق الجاليه؟ المخير فيكم ما يهضرش على الجاليه. هضروا على الجاليه، هضروا على ال billet الطيارة اللي غالي، هضروا على الدفن، هضروا على l'assurance ات، هضروا على الحقره، هضروا على مشاكل القضاء اللي عندهم وكيتحقروا في بلادهم في القضاء، هضروا على المستثمرين اللي كيتنصب عليهم، هضروا دافعوا عليهم. نتوما ما كتقدروا تدافعوا حتى على ريوسكم وتجيو تمثلوا الجالية المغربية العالم كامل. En plus de ça الدول باش تمثلي طاليان، طاليان راه عندها ناس ديالها ورجال اللي يقدروا الطاليان، الجالية الطاليان يديروا عليها في الثقه. ومن هذا الشيء كامل راه عندنا وزارة الخارجيه، راه ماشي عندنا، راه وزارة هذيك، عندنا مؤسسات، سبعة المؤسسات. C'est vrai هاد المؤسسات ما دايرين والو، اغلبية فيهم كيجيو يجيبوا لنا هنا الشيخات ويجيو يحضروا الحفلات هنا. نيت البارح حضرت لواحد الحفل ديال طبع عمران، جا السي عبد الله بوصوف وحضر، جا الحضور ديالو بحال الا جاب طبع عمران ومشى. داكشي ما خصناش السي بوصوف، خصنا اللي يجي يحضر الجالية ويحل المشاكل ديالها. وقضية اخرى، الجالية راه من دولة لدولة كتختلف. مشاكل الجالية د بلجيكا ماشي هي هولندا، ماشي هي ايطاليا، ماشي هي اسبانيا، ماشي هي السعوديه، ماشي هي ديال كل دولة تختلف، والمشاكل راه كثيره. المشكل اللي كاين هو انكم الاغلبية فيكم، لا انت يا صباح ولا الاغلبية اللي كيحنقزوا بهذه القضية ديال المبادرة ويمثلوا الجاليه، مريضين بواحد المرض سميتو الزعامه. انتم مرض الزعامه، انكم خصكم كرسي، وكل شيء كيضرب على كرسي في مجلس الجاليه. بانت لكم عاوتاني شي كيكة بيتقسموها في مجلس الجالية وغاديين وكتحاربوا من اجلها. كاملكم مرض، مرض بالزعامه، مرض فيروس ما عرفت شنو سميتو. كل مرة اش كتجبدوا لنا؟ اخر مرة جبتوا رصد الجاليه، لا الدكتورة نعيمه. شكون الدكتورة نعيمه؟ شكون؟ لا بدير ابحاث علمية على الجاليه. ما الجالية فيران ولا بالك الجالية فيهم شي فيروس خايب؟ الجالية راه المشاكل ديالهم راه محطوطين ومقادين، خص اللي حامي عليهم ويدافعهم. الدكتورة نعيمه انا شخصيا ما كنعترفش بها وما كنعرفهاش كاع. الناس اللي كنعرفوا راه باينين على الساحة يعني الدولية هنا في اوروبا ولا في الخليج ولا راه باينين. وكتجيبوا كل مرة كتجيبوا فكرة باش تركبوا، غير اللي متزعموا شي حزب ولا شي واحد سياسي يجي يركب فوق الجاليه. Message يعني نقول لكم جمعوا رياسكم. وبلجيكا يعني بحكم جالية من الجالية المقيمه ببلجيكا، حنا ما داخلينش في المنظومات ديالكم، وما عمر شي واحد غيمثلنا. وهذوك اللي كيمثلونا في سبعة المؤسسات اللي هي الدولة المغربية دارتهم مازال ما خدامين، ما كنعترفوش بهم. انتوما راه كتبقاو غير حشرات كترطاو. المخير فيكم. المخير فيكم يعني كيقلب على منصب او لا كيقلب على انه يتقرب لبوصوف ولا يتقرب لمزوار ولا يتقرب لهذا. Message اللي نقول لكم، جمعوا ريوسكم، والمشكل ديال الجالية راه مشكل كبير ما غتقدوش عليه، حيت اصلا فيكم نتوما الخير فيكم ما خدام، ما عنده لا جمعية لا موالي، مساري قبو. غير اللي جاي يقول لك المبادرات الكرامة والجاليه، مازال كاع ما تفكينا من المغرب اللي كتستغلوا كشعب مغربي، تجيو تكملوا علينا انتم كجاليه. وما تنساوش حنا راه عايشين في الديمقراطيه، وداك الشيء، داك التخربيش ديالكم وداك الهبال ديالكم خليوه عندكم. Message لكم، وديما الشعار ديالنا اللي هما حنا مغاربة والجاليه، الشعار ديالنا القاصح اللي كيضر شحال من واحد: الله، الوطن، الملك. والسلام عليكم.